وكا. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا، تفضل تفضل. خلعت علاه. خويا نخرج واحد الورقة نسحقها urgent. Bien sûr ماشي مشكل. عندك شهادة الميلاد؟ اه عندي. شهادة الوفاة عندك؟ اه عندي. شهادة الزور عندك؟ عندي. شهادة مدرسيه عندك؟ إيه عندي. صحة شهادة عندك؟ اه عندي. Carte visa عندك؟ اه عندي. Carte grise عندك؟ اه عندي. Carte militaire عندك؟ عندي. Carte graphique عندك؟ عندي. Carte d'identité عندك؟ عندي. اسمح لي خو، انت عندك كلش. عندي. عندك نيف الحمار؟ مالا سلف لي نيفك. كيفاه تسماك تكراشي فيا؟ صح. ما نقول لك حاجة، جيب لي شلاغم القط ودنين تاع الفار وزيت تاع السردوك. عندك هادو؟ عندك. قولي عندك. اه عندي. صح. عندك الوسمو عندك؟ روح جيب لي الوسمو. هاي روح جيب لي دوك الوسمو. نسحق الوسمو. عندك الوسمو؟ عندي. شراه يدير؟ اسمح لي خويا، راح الحال، ولي غدوه ان شاء الله. كيف من مقبل وانا نستنى باش تقول لي غدوه ولي، ما لا اقسم بالله ماني خارج منه. دقيقة. كوفيرطه تاع النمر راه راقد. واجري وعليه، جري وعليه. واه.